كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. جيت نوريكم المشيطه اللي كتخلي شعرنا كينشف بواحد السهولة في مده وجيزة جدا، واللي غتنفعكم هذا الصيف، surtout دابا ال piscine والبحر، بزاف د الحوايج. كتكون خارجه على غفلة، غتستعملوا هاد المشطه. فيها درجات، فيها قالت لي واحد البنت: كيكون شعرك فازك وكتبقاي تصايبي بها، واش ما كيتحرقش لك؟ لا، حيت هي déjà فيها درجات. فهاد الدرجة الاولى اللي تقدري انك غير تنشفي شعرك من الماء، والدرجة الثانية هي اللي كتسرح الشعر وكتصايبو مزيان. دابا نتوما شوفوا، دابا تقريبا 5 دقائق كنشف شعري. الا بغيت نصايبو كنصايبو، بغيت غير نشفو كنشفو وكنخليه. المهم هو انها نفعاني بزاف، واهم حاجة هو السيدة اللي كتجيبهم دايرة promotion. وهذه النتيجة البنات، شوفوا بحال كتصايبي.